ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يا شباب عامل مقلب فيه اخوكم دربكة، واللي هيكون مساعدنا في الموضوع ساعدوني هيقول له طبعا اللي احنا هيساعدونا يطلعوا من القناة وكده. ويا رب والمقلب هيكون اسطوري، يا رب يعجبكم. دربكة، تعال. طبعا يا شباب انا في المقلب دلوقتي، عاوزك في موضوع ضروري. تعال. والله دربكة مني بقى. ثواني يا شباب اعملوا. تعال. تعال يا ابني بقى. يلا يا ابني من. تعال يا ابني انجز، ثواني مين؟ تعال انجز، تعال. ها انجز. انجز يا عم، اوعى لازم. تعال، ده موضوع ضروري دلوقتي. تعال. مالا مسخرة يا شباب، مسخرة مسخرة دلوقتي، مسخرة. مالا مسخرة. يلا يا ابني مين بقى؟ تعال بس. اربك اهو. في يا عم بصور، ملناش نفس نصور وادي. يا عم قلت لك هصور وهجيلك، هصور وهجيلك. يعني مش م- عندك قد. يا عم تعرف ما اعرفش. ساعدونا عملوا ماله على الفقر. انجز يابا، عايز اصور، عايز انجز، عايز ايه؟ ها؟ اه، ده عنده. بص هقول لك على حاجه. مش هكتر معاك في الكلام يا ابني عشان ما اعملش فيك حاجه. اشتغل نفسك. مرة مش كده. اروح اشتغل نفسك انت. يعني انت جايبني من تصوير وخرا وجاي تقول لي ساعدونا يعمل خرا؟ عليك وعليه، اشتغلوا بقى، ده قناة تعبانة. الله مش بهزر. تخش مكان، انت تيجي يا ابني تقعد تحت بتاعي وانا هشتغل. مالكش دعوة بالباقي. اه، انا بقول كده برضه. انجز يابا، مش وقت بضاعة، ما تتبضنش على دين انا عايز اروح اصور. ابوس طزك يعني. لا يا حبيبي هو كده. تعال البضاعة، افتح على المايك يلا. افتح عم المايك، كلمني كده. ادي. فانسى عدون العرس ده. ما نجيب ديك امه. تعال. انا هجيبه اهو، شوف الحكايه دي. تيجي مكان انت تعمل ايه؟ ما انا مش فاهم. ما تيجي انت مكاني تعمل ايه؟ وراح فاهم. رد يا عرس. جو. لا، شختها. بص بقى انا جاي اقول لك كلمتين ما لهمش تالت يا لا عم درب. لا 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 لا. لو ده مقلب قولوا لي، مش ناقصه بضاعه. اعمل فيك انت ليه مقلب؟ البيت جنب البيت، هعمل فيك مقلب ليه؟ اسمع ما الكلام بقى هو عشان نكون المصيبه ان البيت جنب البيت. انا ممكن يا ابني احشر لك يا ابني حاجه. اسمع عشان نكون على نور، عشان نكون على نور. ايه. انا انا اصلا مش عايزك معايا في القناه، وقناه التيك اه. توك زي ما انت عارف انا اللي معايا ثواني. البصر. انا اللي معايا ثواني. البصر. اه.
انا اللي ماسك الباسورد بتاع قناه التيك توك وقناه اليوتيوب، فانا مش محتاجك معايا يا عم. انت شايف كده يعني؟ اصل باتمان كذلك. اه فانا قلت بقى ايه، دربكه ملوش لازمه كده كده، وطول عمره بيتخانق وبتاع ومشاكل، فانا مش محتاجه معايا في القناه. لا بقى، مش معنى ان انا بتخانق عشان بتخانق في الصح يعني. صح صح لا يالا، انت يابا، لسه. بتكلم في الصح، بقول لك ما تشتغلش نفسك. انا مش بعد كل ده تيجي انت تقول لي صح وغلط. انا بتكلم في الصح، ولا الصح يعني يزعل دلوقتي؟ انا بكلمك في الصح وانت تصك بتحرقك. انا مالي؟ اطردوا يالا، اطردوا يا عم. اطردوا يالا. هذا شغلك في بيتك، هاجي احشر لك مولة سرير. انت عارف اللي فيها سعد، احنا مش هنساعد على بعض. انت هلس يالا، انت لو شفتك في البلد عندنا على انها مقام شغلاني بس كده اهو، واحط الفرن. انا يا سيف. انا قلت اللي عندي يا عم. اي قلت لا، وانا قلت اللي عندي. انا مش محتاجك، انت اصلا هلس ومالكش دعوه ومالكش. اللي مسكك القناه اليوتيوب، انا اللي مسكها لك ظلمه. انا ولا اصل بصراحه اصل الربح جه وبتاع، وانا ولا بقى ولا ولا ما تنساش نفسك يالا. انا جامد قوي. هي انت جامد قوي، الله يرحم لما كان ابوك مفنس. مفنس وهو بيقول وما كانش حد جاي من وراه. اشتغلني يالا. اسمع، عشان انا على نار كلامي. اضحك اضحك، بتضحك على ايه؟ قال لي يضحك كلامي في ضحك. اصل انت يا اسطى طول عمرك كوميدي وبتاع، وقناه اليوتيوب اي حد عارف ان قناه اليوتيوب كوميدي. ما بقاش فيه كوميدي، صح يا الله عم؟ يرحم ابوك. دراكولا في فري فاير كان كوميدي. بيتفرج على التلفزيون وهو اعمى. انا بجيب لك الخلاصه يابا. خلاص. انت قلت لك باشا، بالقناصه يالا دبل. انا دفعت معايا كام؟ ما دفعتش ولا نص. انا بقول لك اللي فيها اهو يا عم. انا بقول لك اللي فيها. خده يخفيها. ايه تخليك هتطلع يا ابن العرس. يا عرس يا بتناكه اللي بتتاخد على الكونياك. اسمع، انا عايز اقول لك على حاجه. تسمعش. انا قلت اللي عندي، انا مش محتاجك في القناه اصلا انت. مش محتاجني ازاي يا ابني؟ انت مش محتاجني يا ابني، مش هتنفع والله، ما هتنفع من غيري. يا ابني، ما هو المشكله مش في كده، عارف هي المشكله في ايه؟ المشكله في اي. دلوقتي قناه التيك توك وقناه اليوتيوب بقوا معايا. اي. فانت ما دلوقتي هو انت لو قناه التيك توك جيت جنبها هفلقك. خلاص، ما انا غيرت الاسم، انت ما خدتش بالك ولا ايه؟ هي غيرت الاسم. ما نشوف الاسم يابا بتغير بعد 60 يوم. دربكه كوميدي اللي فوق، اغير فري فاير اللي فوق واخليها سعدون. اي سعدون، سعدون بتاع الفاكهه. لا. اي. اللي ومراته. ومراته حمدية مصاطب بنت الوسخة اللي بتقعد على المصطبة تلقى تنك. كنت لا ولا خايف؟ معرفش، وانت عارف، وطول عمري ما بجليش. هي ما بتجليش، تبقى بتقابلني في الشارع اخلي بتاعي يعلم على وشك. ده ولا يا ابن العرض، اسمع. اه اسمع بقى خلاص، ايوه كده، لا باتمان عاش. عاش كده، كويس ان انت طردت. بص يا ماشي. ده، بص يا دربكه. تقابلني دلوقتي في الشارع، لا خليك ما خليك تقعد على طزق شهر. اقسم بالله ما خليك تقعد على طزق شهر. هحشولك. ده كان هحشيلك مقلب. خازوق بصباع طول سنتي. هطردك، ده كان مقلب. مالها بقى؟ مقلب عشان نرفع الريتش بقى وكده. ها؟ مقلب يا اسطى. امك ده انا دم اتحرق مقلب. اشوف لك انا كلبه يالا. انت قلبه. حلالك يا ابني. ابراهيم بتاع البيانو يقعدك عليه ويسمعك الحانه. اسمع مني، الراجل ده يفيدك. هي مقلب. مقلب ده عند ام حمص. ده انا من هنا وراح غير قناه اليوتيوب. يا عرس. انا قول اتعامل حاجه. معاه كده. ده أنا- ده قول حاجه. ده ده, ده الجيران اتلمت حواليا. قول كلمه للمتابعين بقى. كلمه المتابعين. اقول لهم المره اتفقع ده انا جالي الغضروف من الجعزه يا جدع.